مرحبا بكم الناس الكل. دونك اليوم ان شاء الله نخدموا البروبابيليتي كونديسيونيل اللي هي البارتي الثانيه نتاع البروبا. ان شاء الله تكونوا تبعتوا الفيديو الاول وفهمتوه بالباهي. البروبابيليتي كونديسيونيل بالنسبه لي يعني بيرسونيلمون نشوفها اسهل بارتي في البروبا. فيها جينيرالمون بازي على ثلاث حاجات اللي هما لاربر دو شوا وعلى الفورمول دو بروبابيليتي توتال والفورمول دو بيس. لاربر دو شوا هي شنو؟ يبدا عندنا احنا نقولوا احنا بوبولاسيون اللي هي الاوميغا، يقسمها لك هو عشان باغ اكزومبل ناخذ تلامذه، فما نعرفش مثلا تلامذه في البريمير اني، تلامذه في الدوزيام اني، تلامذه في التروازيام اني، وتلامذه في الباك. دونك ينجم يقسمها هذيك ا بي سي دي. دونك ومن بعد ياخذ كاركتير باش يخدم عليه. دونك ينجم ياخذ حتى اكثر من كاركتير. مثلا نقولوا احنا تلامذه في البريمير اني فيهم تلامذه باش تنجح وفيهم تلامذه ماهيش باش تنجح او باغ نعرفش يعني ينجم في عوض تنجح وما ينجحش. سي با ياخذ مثلا الكاركتير نقولوا احنا جاب معدل فوق 10، نعرفش نقولوا مثلا لهنا جاب فوق 10، هنا نجح بالرشا، هنا باغ اكزومبل ما نجحش، ما نعرفش. فهمتوا البرانسيب معناه؟ دونك ديما فيها دو بارتي. فما البارتي هذا من هنا هما لي زيليمون برينسيبال. دونك لوميغا هي البوبولاسيون اللي نخدموا عليها معناه، يقسمها لي كيف ما يحب هو. دونك باش شنو اخر نخدموها على موديل سامبل. دونك مثلا نخدمها على 3 تفسر لكم كل وحده كل فلاش هذوك شنو يقصدوا بيه. مثلا ناخذ البوبولاسيون تاع التلامذه. عندنا التلامذه اللي في الابتدائي، عندنا تلامذه اللي في الاعدادي، وعندنا تلامذه اللي في الثانوي. دونك في البريمير في الكوليج وفي الليسي. دونك باغ اكزومبل فيهم دونك باش نخدم على النجاح مثلا هنا نقولوا نجح وهنا ما نجحش، دونك ادمي ولا ماهوش ادمي. دونك ان شاء الله كلكم ادمي كيف لهنايا. دونك باش نخدم على الكاركتير دونك نجح ولا ما نجحش. باهي لهنا للاحسن معناها هما تو انت كي باش تنوتا على الارقام اللي باش تحطهم على الفلاشات هذول. ما الاحسن انك تحفظ كل فلاش شنو يقصدوا بيه. الفلاش هذايا راه يحكيو هنا على البروبابيليتي دو ا، لا بروبابيليتي دي زيليف كي اون ايتودي او بريمير. هنا بي دو بي دونك لا بروبابيليتي دي زيليف او كوليج، وهذه بي دو سي لا بروبابيليتي دي زيليف او ليسي. دونك هنايا la probabilité donc qu'un élève admis sachant اللي هو جاي من البريمير. لهنا la probabilité qu'un élève n'est pas admis sachant اللي هو جاي من البريمير. لهنا la probabilité انه نجح sachant اللي هو في الكوليج، وهنا la probabilité انه ما يكونش ناجح sachant زاد اللي هو يكون في الكوليج. لهنا la probabilité انه يكون ناجح sachant جاي من الليسي، وهنا لا probabilité انه هو مش ناجح ساشون اللي هو من ليسي. دونك هذولا اللي تعطيهم لنا لاربر برينسيبالمون. دونك هنايا يظهر مفهوم هذايا باش كل برانش لهنايا. دونك حط في بالك هنا ريت هذه بي دو ا بلس بي دو بي بلس بي دو سي كي تجمعهم مع بعض تلقاهم 1. هذوما الاثنين دو فلاش. دونك هذه مع هذه باش تلقاها 1، هذه مع هذه يقال 1، وهذه مع هذه يقال 1. دونك اذا عندك وحده راه عندك الاخرى. هذول الحاجات اللي تعطيهم لك لاربر ديريكتومون. نتعداو الحاجات اللي تعطيهم لاربر انديريكتومون. دونك عندنا لهنا بي دو ا انتر دي. دونك هنا الا والدي بار. دونك هذه بي دو ا انتر دي بار. لهنا البي والدي. دونك بي دو بي انتر دي. لهنا بي دو بي انتر دي بار. لهنا بي دو سي انتر دي. لهنايا بي دو سي انتر دي. ولهنايا بي دو سي انتر دي بار. دونك كل وحده فيهم هذه عندنا هنا الأ. دونك الفلاش هذا بي دو ا انتر بي. دونك الفلاش اللي قبله عندنا بي دو دي ساشون ا اي بي دو ا. دونك بي دو ا انتر دي هي البرودوي نتاعها. دونك هي بي دو ا فوا بي دو دي ساشون ا. لهنا كيف دونك الفلاشات اللي قبله دونك هذه وهذه دونك تضرب في بعض. دونك بي دو ا فوا بي دو دي بار ساشون ا.
نفس الشيء دونك P2B فوا P2D sachant B ولا هنايا P2C ولا P2B مازلنا facteur de P2D bar sachant B لهنا نفس الشيء دونك P2C multiplié par P2D sachant C لهنا عندنا P2C multiplié par P2D bar sachant C دونك هنا اخترنا ان قسمنا البوبيلاسيون تاعنا على 3 وخدمنا على كاركتير برك معناها قلنا اللي هو ادمي ولا ني با ادمي دونك جوست هنا غوماركو برا بكري قلنا انه دو فلاش من هنا السوم تاعهم يقال 1 لهنا جوست باش تعمل فيريفيكاسيون ماكش باش تحتاج لها برشا لان كي تجمع هذا من الكل السوم تاعهم يقال 1 لي زانترسيكسيون الكوليكي دونك لوميغا اللي هي لونيفير اللي نحكيو عليها ولا البوبيلاسيون ليش قسمناها لهنا دونك قسمناها élève primaire élève collège élève في السيكوندير الكاركتير اللي خديناه انه هما يكون ادمي دونك دي دونك كان تلاحظ هنا عندنا ادمي ساشون اللي هو بلوتو ادمي ومن البريمير وادمي ينجم يكون من الكوليج ونجم يكون من الليسي دونك دي هي شنيا عندنا بارتي موجودة في الأ دونك دي انتر أ إونيون بارتي جاية في البي دونك دي انتر بي إونيون البارتي جاية في السي دونك اللي هي دي انتر سي دونك لهنايا تجي لا فورمول دو probabilité totale دو probabilité totale هو البرانسيب نتاعها في الرسم هذا وريتهولك دونك هنايا نورمالمون بي دو دي اكواتيغال هي بي دو دي انتر أ بلس بي دو دي انتر بي بلس بي دو دي انتر سي معناه اللاربغ نتاعنا كان تذكروا فيها بارتي قلنا ا فيها البي وفيها السي ومن بعد تجينا لهنا الدي والدي باغ الدي والدي باغ الدي والدي باغ دونك الدي وين موجود دي عندي لهنايا ولهنايا ولهنايا دونك وين ما عندك دي لا بروبابيليتي دو دي باش تاخذ لي انترسيكسيون دونك باش تجمع هذا مع هذا مع هذاك تعطيهم لنا قلنا لاربغ انديريكتومون اللي هما لي انترسيكسيون دونك قد ما ترادي لهنا دونك هنا كنت لاحظ عطيتك ا و بي و سي دونك ينجم يعطينا اكثر هو ان شاء الله تكون مفهومه وكيف اي كاركتير اخر ما تخدم عليه لو كان قال لي دونك لاربر عطاتنا ديريكتومون قلنا مثلا هذه ا هذه البي هذه السي دونك باغ اكزومبل هنا دي وهنا دي باغ دونك لاربر عطاتنا مثلا بي دو دي ساشون ا دونك لا probabilité انه l'élève يكون ادمي ساشون اللي هو من البريمير لو كان طلب مني بي دو ا ساشون دي معناها يقلبهم دونك ترد بالك لهنايا راهو غومارك بي دو دي ساشون ا ماهياشي بي دو ا ساشون دي في الانترسيكسيون صحيحه دونك لا probabilité de d inter a هي بيدها لا probabilité de a inter d في الساشون لا دونك باش نتصرفوا لهنا هنا تدخل فورمول دو بيز فورمول دو بيز فما شكون يقول لها باي كل حد وشنو يقول له هو سي ان نومبر تقول الفورمول هذه P2 A sachant D égale à P de l'intersection donc P de A inter D divisé par P de D هذه هي فورمول دو بيز دونك جينيرالمون راهو اكزرسيس بروبا كونديسيونيل بازي على الحكايات هذولا باش نعطيكم توا شويه فوكابولير باش تفهم معناها السياق نتاع الاكزرسيس كيف يعطيك هو دوني كيفاش انتي تترجمهم الحاجه تنجم تخدم بها الاكزرسيس دونك نتعداو فوكابولير باش يعطيك باراغراف ان فرونسي وانتي باش تخرج منها الدوني دونك كان عطاك فراز ا حكالك حكايه وربطها مع فراز اخرى ما بيناتهم او دونك هنايا راهو يحكي على ا يونيون بي كان عطاك فراز ا وعطاك اي فراز اخرى بي دونك ديما فما دو فراز هنا ما بيناتهم اي دونك هنا يحكي على ا انتر بي كان قال كلمه ساشون دونك ا ساشون بي دونك هذه ديريكتومون ا ساشون بي كيف ما هي دونك كان عطانا لهنايا فراز ا وفراز اخرى بي ولقيت الفيرب اتر والا افوار في الكونديسيونيل معناها سوا والا الا اي تي هنا ترد بالك معناها نحكي فيه هذايا ديما بنسبه 99% يكون صحيحه
دونك جينيرالمون سوا ولا اي تي تكون موجوده مره بركه معناها في وسط الجمله راهو يحكي على كونديسيونيل وجينيرالمون لهنا راهو بي ساشون ا. نفس الشيء كان عطاك فراز ا وفي الفراز هذيك قال لك كلمه بارمي والا لورسك ولا حاجه في السياق هذا ولا عطاك دي بورسنتاج ولا عطاك دي نيميرو. دونك هنايا وعطاك فراز اخرى بي زاد جينيرالمون راهو يحكي على بي ساشون ا. ساعات لا يقول لك بارمي لا لورسك ولا شيء ما تفهمش انت من السياق نتاع ليكزارسيس. وتوا نحاولوا نخدموا مع بعضنا دي زابليكاسيون باش نحاول توا ديريكتومون نعمل لكم ابليكاسيون خفيفه تفهم بها اللي كنت نحكي فيه هذا. دونك لابليكاسيون شنو قال لي اني étude a été faite sur les gâteaux. دونك اخترنا مهم حاجه نفهم بها. دونك هنا خدينا الجاتو. On a trouvé que 30% des gâteaux y au chocolat, 70% des gâteaux chocolat et avec crème. Parmi les gâteaux sans chocolat, 40% et avec crème. Soit le gâteau A, l'événement A, le gâteau est au chocolat, ou B, le gâteau est avec crème. Donc l'arbre de choix, donc les questions attiennent l'arbre de choix, la probabilité qu'un gâteau choisi est avec crème. Troisièmement, la probabilité qu'un gâteau est au chocolat, sachant qu'il est avec crème. Donc الأحسن هنايا نرجع ديما بعد نقرا المرة الأولى الإكزارسيس قراية عادية ومن بعد نرجع نشوف هو لي زيفينمون شنو سماهم ومن بعد نرجع نترجم الأرقام اللي عطاهم لي الحاجة نرجع نحطها في الإكزارسيس معناها. دونك هنا قال لي راهي الأ لو جاتو شوازي اي او شوكولا. دونك كوزك نترجم قال لي لهنا 30% دي جاتو اي او شوكولا معناها لا probabilité de A aquatigale هي 30 sur 100. دونك شنو نلقاوها 0,3%. B le gâteau est avec crème. قال لي لهنا 70% des gâteaux au chocolat et avec crème. شقولنا بكري دونك عطاني فراز وفراز اخرى avec crème وعطاك لهنا pourcentage. قلنا pourcentage A ou B دونك هنا يحكي على B sachant A. Donc la probabilité انه نكون الجاتو avec crème sachant اللي هو يكون شوكولا est 70% معناها 70 divisé par 100 اللي هي 0,7. اللي بعدها parmi les gâteaux sans chocolat donc كلمة parmi donc هنا أكيد فما conditionnel. Le gâteau sans chocolat معناها يحكي لهنا على A bar 40% et avec crème. donc أكيد هنا يحكي على شنو avec crème sachant اللي هو الشوكولا. donc sachant A bar. donc توا لهنا ظهرت الحكاية توا في l'arbre de choix تولي الحكاية سهلة. correction. Premièrement, l'arbre de choix. Donc هنا l'événement اللي هو plutôt البوبولاسيون اللي هي الجاتو. فما جاتو شوكولاتة وجاتو ما هوش شوكولاتة. فيهم كريمة وما فيهمش كريمة. كيف لهنا فيه كريمة وما فيش كريمة. كما قلت لكم بكري الأحسن إنك تعمر اللاغبغة هذية بالدوني الكل معناها مش كان بالأرقام. معناها هنا الأحسن إنه كل فلاش تحط شنو معناه. دونك هذه راهي لا probabilité de A. هذه la probabilité de A bar. هذه la probabilité de B sachant A. لهنا la probabilité de B bar sachant A. هنا la probabilité de B sachant A bar. ولهنا la probabilité de B bar sachant A bar. ونرجع أكزمان نحط كل حاجة في بلاصتها. يعني لهنا 30% de gâteau et au chocolat. معناها P de A égale à 0,3. وقال لي la probabilité de إنه يكون crème sachant اللي هو شوكولا et 70% معناها هنا 0,7. la probabilité نكون كريمة sachant اللي هو ما هوش شوكولاتة دونك هي 40% معناها 0,4. دونك هذا الكل حكينا فيها من بكري. هذا خرجناه من الدوني. عرفوا انه كل زوز فلاشات كي تجمعهم تلقاهم هذيك 0,3 دونك هذه 0,7 هذيك 0,7 دونك هذه 0,3 لهنا 0,4 دونك هذه 0,6 وهيك تاخذ نوت كامل على الاربغ دو شوا. الأحسن لك انتي دونك او موان حتى في البرويون دونك هنا تحط راهي هذه لا probabilité de A inter B. هذه لا probabilité de A inter B bar. لهنا لا probabilité de A bar inter B. وهنا لا probabilité de A bar inter B bar. او موان وقت اللي حاجتك بيهم تعرف بلاصة كل وحدة فيهم. نرجع نكمل الاكزرسيس نتاعنا. دونك دوزيامون حاجته بالبروبابيليتي دو بي. البي من جاية في البارتي الثانية دونك البي لهنايا وجاية لهنا دونك هنا أكيد باش يستعمل لا فورمول دو probabilité توتال.
شو تقول البي موجوده غادي دونك هنا باش نجمع لي انترسيكسيون باش نجمع هذه مع هي 2 مرة بي دونك هي كوت ايغال بي دو ا انتر بي بلس بي دو ا بار انتر بي هي بي دو بي. بي دو ا انتر بي ما قلنا هي موجوده دونك هي باش تضرب الفلاش هذا في الفلاش هذا دونك هي 0.3 فوا 0.7 وهذه ايغال 0.7 فوا 0.4 دونك كان تخدم الكالكول بالكالكولاتريس في الاخر تلقى البي دو بي ايغال 0.49 عامل فيريفيكاسيون. troisièmement قال لنا هنا يعطينا لا probabilité كان gâteau au chocolat sachant qu'il est avec crème. donc هنا مادام عطانا sachant donc ça y est sachant اللي هو crème donc sachant B عطينا لا probabilité يكون شوكولا donc la probabilité de A sachant B لا عطاتنا P de B sachant A donc كيف يقلبهم لي اكيد هنا باش يستعمل formule de Bayes. formule de Bayes شنو تقول donc هي la probabilité de l'intersection donc P de A inter B sur P de B. ال A inter B donc تفهمنا فيها هي موجوده لهنا اللي هي 0.3 fois 0.7 divisé par 0.49 شوفها بالكالكولاتريس حسب التقريب هي 0.428 كان قال لك عطيها لي بالاروندي كزمان ترد بالك كيفاش تعمل لاروندي 10 - 2 ولا 10 - 3. ان شاء الله تكونوا فهمتوا واستفدتوا. هيك خدمنا ان شاء الله دونك البارتي الاولى والبارتي الثانيه في البروبابيليتي ديسكريت. مازال لنا لا ليا نوميريك ولا الفاريابل الياتوار ومازال لنا ان شاء الله لوا دو برنوي ولوا بينوميال وهكا ان شاء الله نكونوا كملنا البروبا ديسكريت. بالتوفيق وربي معاكم.